أسعار ومواصفات تويوتا بيلت 2022 الإصدار الجديد والحديث منها، هذا ما سوف نتحدث عنه خلال الدقائق التالية، وذلك حتى يتم توضيح كل المواصفات والمميزات التي تتميز بها بيلتا بالمقارنة مع سعرها الذي طرحت به، وكذلك العيوب التي أخذت عليها، وتقديم صفات الأمان التي تتمتع بها. كل هذا من خلال قناتنا، فتابع ما للتعرف أكثر على تويوتا بيلت الجديدة. تويوتا بيلت 2022. أعلنت شركة تويوتا إيجيبت رسميا عن تقديم تويوتا بيلت موديل 2022 الجديد كليا في السوق المصري، وهي السيارة التي لاقت الكثير من الجدل، وذلك لأنها أول سيارة سيتم إطلاقها بعلامة تويوتا، على الرغم من أنها في الأصل سوزوكي، وذلك بعد أن حدث شركة بين الشركات الأم في الخارج. تعتبر سيارة تويوتا بيلت سيارة سيدان، وهي يابانية المنشأ تصنع في الهند، وهي سيارة سوزوكي سياز في الأصل، وقد تم طرحها في مصر لتأخذ مكان تويوتا ياريس، وهي من السيارات التي سوف تتنافس مع سيارات في نفس القدرة لها مثل MG5 ونيسان سنترا وبيجو 301 ويونداي انترا HD وفيات تيبو. مواصفات تويوتا بيلت 2022. تويوتا بيلتا. تأتي سيارة تويوتا بيلت 2022 مع تصميم خارجي ليس عصري بدرجة كبيرة، ولكنه مائل للاقتصادية، ولكنه اقتصادي مع الزامل بشكل كبير. ويتم طرح السيارة في مصر بفئتين، وسوف نعرض أهم المواصفات التي تتمتع بها سيارة تويوتا بيلت الجديدة كليا. الأبعاد الخارجية للسيارة. تتميز السيارة بشكل انسيابي، وهذه هي مواصفات الأبعاد الخارجية لها. يبلغ طولها نحو 4490 ملم، عرض السيارة 1730 ملم. ترتفع تويوتا بيلتا عن الأرض بمقدار 1475 ملم. طول قاعدة العجلات 2650 ملم. مساحة صندوق الأمتعة شنطة السيارة إلى 495 لتر. مواصفات محرك تويوتا بيلتا. هي المواصفات المتعلقة بقوة عزم السيارة، وذلك مدى قوة المحرك وغيرها، وهذه هي مواصفات المحرك. محرك 4 سلندر، سعة 1500 سي سي، قوة محرك تصل إلى 104 حصان، أقصى عزم للسيارة 138 نيوتن متر. تتميز بنقل حركة أوتوماتيكي يتنقل بين 4 سرعات أو ناقلات. يبلغ استهلاكها من الوقود نحو 5.1 لتر لكل 100 كيلومتر. تتنوع بوجود عجلات أمامية عالية الثبات، حيث يصل ثباتها إلى 100 كيلومتر في الساعة خلال 12 ثانية. مواصفات أمان تويوتا بيلتا. تعتبر مواصفات الأمان من أهم ما يميز السيارة، لأنها تعمل على حمايتك وحماية من تحب. ومن مواصفات أمان تويوتا بيلتا ما يلي: تحتوي على وسائد هوائية للسائق والركاب الأمامي أيضا. تتمتع بوجود فرامل منعة للانغلاق ABS، ووجود توزيع إلكتروني لقوة الفرامل ABD. تتميز بوجود مانع لتشغيل المحرك مما يحميها من خطر السرقة. مواصفات مقصورة تويوتا بيلتا. تعتبر مقصورة السيارة من أهم ما يلفت النظر عند التوجه لشراء أي سيارة، وعلى الرغم من التصميم الاقتصادي لتويوتا بيلتا إلا أنها تتميز بوجوده. تحتوي على شاشة ترفيهية تعمل بنظام التاتش قياس 7 بوصة، وكذلك يمكن توصيله مع الهواتف الذكية من خلال البلوتوث. وجود تكييف هوائي أوتوماتيك بتوزيع الهواء بشكل مميز داخل السيارة. وجود عجلة قيادة متعددة الوظائف، إمكانية تشغيل السيارة بدون مفتاح. مميزات تويوتا بيلت 2022. تتنوع مميزات تويوتا بيلت 2022، فهي تشبه سيارة سوزوكي بشكل كبير، وهي تعتبر مثيلها تماما، ولكن مع فارق أنه تم إصدار فئتين من تويوتا بيلتا، وكل منهم له المميزات التي تميزها، ويمكن توضيح مميزاتهم على النحو التالي. مميزات الفئة الأولى، وهي الفترة التي تعرض بسعر أقل، ولها كذلك العديد من المميزات والتي تفوق السعر الذي تعرض به. وهذه المميزات هي: المصابيح الأمامية من نوع هالوجين، عجلة القيادة قابلة للإمالة، نظام ضبط مستوى الضوء الأمامي يعمل يدويا، وجود ريموت كنترول، فرش المقاعد مصنوع من القماش، إطارات السيارة مقاس 15 بوصة، وجود إشارات انعطاف بمرايا الأبواب. عجلة القيادة تتميز بأنها متعددة الوظائف،
باور سترينج كهرباء APS، وجود فتحات تكييف خلفية ونظام المكيف اليدوي، النوافذ تفتح بنظام الكهرباء، وجود مخرج كهرباء 12 فولت أمامي وخلفي، وجود حامل أكواب، وجود 4 سماعات زائد 2 تويتر، يمكن تشغيله عن طريق البلوتوث أو MP3 AM FM USB. مميزات الفئة الثانية: تأتي الفئة الثانية بسعر أعلى من الفئة الأولى، لهذا تحتوي على مميزات أكثر، وهي كالآتي: تتميز بوجود مصابيح أمامية وخلفية LED، يعمل مستوى الضوء الأمامي ويتم ضبطه أوتوماتيك. تتميز بوجود إضاءة نهارية، تحتوي على مصابيح ضباب أمامية LED. إطارات السيارة مقاس 16 بوصة. مرايا الأبواب يتم طيها كهربائيا. وجود مفتاح بصمة، تحتوي على زر تشغيل إيقاف المحرك. فرش المقاعد مصنوع من الجلد. تايمز بإمكانية ضبط ارتفاع مقاعد السائق. المرآة الداخلية تعمل أوتوماتيك. عجلة القيادة للسيارة مكسوة بالجلد. تكييف الهواء يعمل أوتوماتيك. شاشة داخلة تعمل باللمس مقاس 7 بوصة، يتوفر بها حامل لنظارات الشمس مع وجود حامل خلفي للشمس. يمكن توصيل الهواتف الذكية بالسيارة من خلال تطبيقات أبل كاربلاي وأندرويد أوتو. سعر تويوتا بيلت 2022. تعرض سيارة تويوتا بيلت 2022 في الأسواق المصرية بالسعر الذي أعلنت عنه شركة تويوتا إيجيبت، وهو مقدم الفئتين، ويختلف السعر بينهما بنحو 40,000 جنيه، مع توضيح الشركة لسنوات الضمان حيث تصل إلى 5 سنوات أو 150,000 كيلومتر. الفئة الأولى أكتيف تعرض في السوق المصري بسعر 235,000 جنيه. الفئة الثانية سمارت تعرض في السوق المصري بسعر 275,000 جنيه. عيوب تويوتا بيلت 2022. يتوقع البعض أن تويوتا بيلت سوف تحتوي على نفس العيوب التي كانت في سيارة سوزوكي، لأنها تشبهها كثيرا وتعتبر نفس السيارة، ولكن يتم إطلاقها تحت اسم تويوتا، وهذه هي أهم عيوب سوزوكي، وهي ضعف تجهيزات الأمان مع وجود هيكل خارجي ضعيف مع افتقادها المظهر العصري الحديث. العزم 138 نيوتن متر عند 4400 لفة في الدقيقة. معدل التسارع من 0 إلى 100 في 12 ثانية. أقصى سرعة 180 كم في الساعة. التعليق الأمامي ماكفيرسون سترات. عزيزي المشاهد، لا تكن بخيلا واضغط على زر لايك.